اليوم نشوفو كيفاش نديرو اون دوموند تاع فيزا للبرازيل هنا في الجزائر. نجي هنايا جوجل نكتب امباساد دو برازيل الجي، نخرج في هذا الموقع ارخل itamati.gov.br، يعني هو باللغة البرتغالية. كما نعرفو البرازيل يتكلموا اللغة البرتغالية، والبرازيل دولة سياحية بامتياز باش دوموندي اون فيزا توريستيك. نجي هنايا نلقى هذا الموقع باللغة الفرنسية واللغة البرتغالية ولا اللغة العربية. يعني باللغة العربية على ما أعتقد زال الموقع في صدد التصميم هنايا. أما هنا نرجعو للغة الفرنسية. تجي هنايا سيرفيس كونسولير، فيزا توريستيك، فيزا دافير، regroupement familial، ليغاليزاسيون اكسترا اكسترا. هذو الخدمات اللي في السفارة. تجي هنايا فيزا توريستيك. نجي هنايا انفورماسيون pour une demande de visa touristique. ملاحظات: il est recommandé de commencer la procédure de demande de visa au minimum 15 jours avant la date estimée de départ. يعني تدوموندي لو فيزا تاعك 15 يوم قبل ما تسافر الى البرازيل. pour les dépôts des dossiers et documents des demandes de visa, la présentation des copies des documents, copie du passeport ou la copie du registre commerce, etc., etc. C'était ci-dessus est obligatoire et que tout dossier ne respectant pas cette exigence sera restitué à l'intéressé. يعني قبل ما تروح تفيريفي كاع الدوسي تاعك كيما راهم كاتبين لك هنايا الدوسي، ما تنسى حتى ورقه ودير كاع الدوسي كومبلي باش تحصل على الفيزا السياحيه الى البرازيل. يعني البرازيل فيها شواطئ روعه، على سبيل المثال في ريو دي جانيرو ولا برازيليا ولا. Les demandes de visa touristique devront comporter une lettre écrite avec toutes les informations relatives à l'objet de la visite, la période, là où les villes à visiter, etc. يعني تكتب une lettre écrite بالميكرو ولا تكتبها بيدك باللغة الفرنسية، ولا إلا كنت تعرف اللغة البرتغالية تكتبها باللغة البرتغالية. يعني توصف لهم لو سيركوي تاعك والمعلومات كاع المتعلقة بالبيت دو فواياج تاعك، يعني وين رايح تروح، اي المدن ولي زوتيل، و شا تعرف اللي عندك نظرة على البرازيل، وكل ما يتعلق لو سيركوي تاعك تاع لو فواياج. un formulaire de demande de visa à remplir en ligne sur le site. هذا لو سيت يعني لو فورمولير تعمرو اون لين، يعني تسيبو باللغة البرتغالية ولا بالفرنسية. تدخل هنايا في هذا الموقع تعمر لو فورمولير، كي تكمل تامبريميه تديه معاك في لو دوسي. لو باسبور تاعك تديه مع لي كوبي تاع لي 5 بروميير باج، اون فوتو، تيتر دو فواياج اونتري سورتي دو برازيل، يعني تدي لا ريزرفاسيون دو بيي، و شارطين عليك ريزرفاسيون او مومون دو لا ريميز دو دوسي لو بي لوي ميم اون كا دو ريبونس بوزيتيف. يعني لو بي نفسه اللي تروح به، يعني لا ريزيرفيت باغ اكزومبل 15 جور ابري لا دات دو ديبو دو دوسي دو فيزا، يعني غير تحصل الفيزا تروح في هذيك لا دات. ريزرفاسيون دوتيل او برازيل، يعني تدي حجز فندق في البرازيل. اتستاسيون طرافاي، ديرني بولتين دو باي اي تيتر كونجي، يعني تدي اتستاسيون طرافاي 3 فيش دو باي توالا، تدير لو تيتر كونجي تاعك بليس لي فوتوكوبي دو ريجستر كوميرس ولا كارت فيسكال دو لومبلويور بالنسبة للعمال الخواص. يعني اللي يعمل في شركة خاصة عند بريفي ولا يدير كاع هادو الدوكيمون بلوس ريجستر كوميرس، يعني ماشي لوريجينال، ديرلو ترجمة رسمية باللغة الفرنسية ولا الإنجليزية مع لا كوبي. عفوا تدير بلوس فوتوكوبي دو ريجستر كوميرس، يعني دير لا فوتوكوبي ماشي باللغة العربية، تترادويزيه اون فرونسي ولا اون انجلي ودير اون فوتوكوبي
بلوس لا كارت فيسكال ديرلها اون فوتوكوبي. هذا مكان relevé des 6 derniers mois du compte bancaire en dinars et en devises. هنا شرطين عليك relevé تاع 6 اشهر توالى بالدينار ولا بالكونت اورو دوفيز. يعني دير لو ريلوفي تكون داير لو موفمون، يعني باش تدير لا كيطونس تدير لو ريلوفي د كونت تاع 6 اشهر توالى بالدينار ولا بالدوفيز. ولو ريلوفي كاين اللي ما عندوش ان كونت في لا بنك تنجم تدي تاع لا بوست دوموندي لو ريلوفي تاع لي 6 derniers mois بلوس لافيلياسيون على كناس ولا كاسنوس بالنسبة للعمال غير أجراء. هذا مكان. وسفارة البرازيل هاوليك لادريس تاعها شمع الشيخ بشير الإبراهيمي بير الجزائر العاصمة. يعني الدوسي تدي ديريكتومون لومباساد تاع البرازيل في الجزائر العاصمة متواجدة في البير.